الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقيا الماء. اليوم الأحد الموافق 21 من يوليو تموز لعام 2024 لا يزال عطاء أهل الخير مستمر في دعم صمود أبناء شعبنا الفلسطيني بذل تعرضه إلى آلة الحرب الصهيونية وتعرضه إلى المجاعة ونقص شديد في المياه الصالحة للشرب. نقوم اليوم بتوفير هذه الشاحنة، شاحنة المياه، إلى أهلنا النازحين في شمال قطاع غزة من وسط مخيم جباليا. هذه الشاحنة بتبرع كريم وسخي من مؤسسة السالك فاونديشن انترناشونال بالتعاون مع مؤسسة ميرسي ميشن. نقول لهم: شكر الله جهودكم ودام الله عطاءكم، ونتمنى عليكم أن يدوم هذا البذل والعطاء للتخفيف عن أهلنا في شمال قطاع غزة.